شوف ابو عباس، شوف هذا الابيار والحشني كله طفح نهر العسافية. وين الهيئة مال الزراعة؟ خلي يجون يشوفون. وين مدير الناحية؟ الاستاذ مدير الناحية خلي يطلع يشوف العسافيه شلون هذا الخيرات هذا مو خيرات، هذا كله كتلتوه. تعالوا طلعوا يوم من الايام وشوفوا العسافيه، تعالوا يا استاذيه النايمين. هذا جسر العسافيه، هاي جسر العسافيه، عندكم العسافيه عليه مجاري وماكو ما يدخل اي ماي. خلوا لهم فتحه صغيرونه للاستاذيه وعافوها. وهذيك السده شوفوها، هاي السده واضحة، ذيك السده واضحة، ذيك خلوا لهم فتحه. هاي السده شوفوها، ذيك السده خلوا لهم فتحه صغيرة في سبيل بس على مود لا يتنق الماي، هاي هي لا اكثر ولا اقل. والمجاري كلها مطفى علينا، وهاي جهاننا شوفوها زين كلها جاي تلعب بالماي زين. وهسه راح تصير، وهذا السمك شوفه كله ماي. السمك هذا السمك زين. يا استاذ مدير الناحية، يا استاذ مجلس بلدي، يلا شوفوا اللي قاعد على التبريد واطلع وشوف بعينك، اطلع شوفوا بعيونكم، شوفوا اطلع.